صباح الخير البنات، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم صبحت عليكم بالمطلوع، مطلوع الحراير يعني تاع خالته، ربي يحفظها ان شاء الله. يعني هاد المطلوع، حنا كل ما نروحو نقولوا لها ما طيبين ني لحم ني دجاج، ديرينا هاد المطلوع بزيت زيتون، ربي يحفظها ان شاء الله ويخليها لنا. كيما كنتو تشوفوا هي ما ديرش بالكيل، بصح انا قلت لها ديريها لي بالكيل باش نحطها للمتتبعين تاوعي. البنات شوفوا هي دارت 3 كيلات تاع فارينه، هي قالت لي في الكيلو يعني كيلو يخرج واحد 4 خبزات كبار ولا 5 صغار. شوفوا كيما كنتو تشوفوا هي دارت 3 كيلات، يعني دارت bol كبير كيما يقولوا، parce que كنا غاشي يعني حنايا. يعني البنات يجي روعه هاد المطلوع تاعها ويجي تمتم. شوفوا هذا المطلوع تمتم يوجد، يعني ما يطولش بزاف زعما. شوفوا البنات هي وش دارت، هذا الكيل نحاتو، الكيل الرابع نحاتو، تسمى دارت 3 كيلات. دارت السانوج هنايا، يعني نتوما عينكم ميزانكم في السانوج، تحبوا ديروه تحبوا لا لا. شوفوا هي الخميره دارت 2 مغارف كبار هكاك، 2 مغارف ونص هكاك كبار، باش تخمر لنا تمتم. يعني هنا مع في الليل عجناتو تمتم ودارتو. هنا دارت bien sûr مغرف ونص تاع السكر، ومن بعد بدات تبل في الماء، الماء دافي عادي البنات كيما كنتو تشوفوا البنات بلاتو كامل، يعني بدات تشمخ بشوية parce que دارت كمية شوية كبيرة. mais كي ديروا كمية صغيرة يعني عادي تمتم، هي دارت كمية كبيرة يعني. شوفوا البنات بدات تبل فيه غير بالعقل، يعني باش ما يغلبهاش الماء، والماء ما ديروش سخون بزاف parce que يقتل الخميره البنات وما يجيش الخبز تاعنا شباب. كيما كنتو تشوفوا هنا يتبل غير بالعقل، هي تخدم يعني بعقلها ما تزرب ما والو، mais الحاجة تاعها تجي ما شاء الله، يعني ما كاش فوقها كيما نقولوا، الله يبارك، ربي يحفظها ان شاء الله. شوفوا البنات يعني اعجنوه بعقلكم وما تجريوهش زعما بزاف البنات، حتى كما حنا نقولوا يولي طالق روحو بالبزاف. كيما كنتو تشوفوا البنات هنا راني نوري لكم كيفاش يتلم فيه، كي كمية كبيرة يتسمى شوية صعيب باش يتلم parce que ما قسمتش. شوفوا البنات هنايا يتلم كامل هذيك اللي قعدت في الجفنه تاعنا لما يعني طمتها كامل. شوفوا وبدات، شوفوا العجينة ما راهيش زعما هذيك المطلوقه، شوفوا تقدر تحكمها وتزيد تشمخ في يديها وتكمل تعجن، تشمخ وتعجن، تشمخ وتعجن، يعني حتى تتعجن لها. وهاد المطلوع البنات ماشي زعما هذاك اللي يتعجن تقعد تعجن فيه بزاف ولا. دوك تشوفوا هي واش دير له البنات. شوفوا دارتو دوك هنا فوق ال potager وبدات تبل في يديها بالماء وبدات تعجن. شوفوا البنات تدي وتجيب، يعني ماشي هذاك اللي تعركو تقعدوا تعركو فيه وكلش، هنا قاعدة غير تدي وتجيب، تدي وتجيب. شوفوا البنات ومن بعد واش تبدا دير له البنات، هي تبدا تخبط، يعني هو السر تاعو هذا المطلوع في الخبيط. شوفوا البنات دوك نوري لكم، شوفوا كيفاش تخبطوا البنات، صدقوني هذا المطلوع يعني رائع رائع، يجي بزاف بنين. يعني حنا كي نروحو ناكلوه غير بزيت الزيتون. شوفوا البنات قاعدة تخبط تخبط، خبطاتو يعني بالبزاف، ومن بعد كي خبطاتو كشغل تعرك وحده، يعني شوفوا البنات تعرك وتعاود يعني تطم العجينة وتزيد تعرك وتعاود تطم العجينة، و même temps راهي تبل في يديها بالماء وتخبط. شوفوا البنات كيفاش يتخبط، ما على باليش واقع السر تاعو في الخبيط هذا عبك البنات، يعني ما وساتوش بزاف، mais في الخبيط خبطت قاعدة غير تخبط فيه عباكم، شغل تعرك من هذاك الخبيط البنات. كيما كنتو تشوفوا هي دارت كمية كبيرة، يعني جاتها شوية ثقيلة، mais كي تكون كمية صغيرة يعني تمتم يعني تتعرك على الكمية الكبيرة. ومن بعد هنا بدات directement، يعني هذا مطلوع ساهل ماهل. ومن بعد بدات يعني دير في الخبيزات. شوفوا البنات شحال دارت من الخبزة. بدات يعني تكور فيهم وتحطهم عادي كيما نديرو كامل المطلوع، ودايما يعني الماء قدامها تشمخ يديها باش ما تلصق لهاش، تشمخ يديها وتطم هذاك العجين. شوفوا البنات كيفاش طمو، ويعني يجي هذا المطلوع يجي خيوط خيوط ما شاء الله البنات. دوك في الاخير تشوفوه يعني كيفاش جا. شوفوا البنات كيفاش راهي طم فيه عادي، طمت العجينة تاعنا تاعها عادي البنات كيما كنتو تشوفوا، يعني بالوحدة. شوفوا البنات كيفاش يدير، يعني الصورة هي راهي تعبر، صورت لكم كلش يعني باش تدو كامل، يعني باش تدو كامل يعني الخطوات اللي ديرها هي باش تنجحوا فيه. صراحة البنات هايل، وهي اعطتني كامل يعني واش دير. شوفوا البنات كيفاش يطم فيه عادي، يعني جاتها واحد والله ما على بالي شحال من الخبزة، دوك نقول لكم نسيت. كيما كنتو تشوفوا طماتو كامل، يعني طمات كامل الخبيزات تاعها. وقال جاو 8 خبزات البنات، mais هي دير يعني الخبزات كبار، وهذه خبزه يعني خبزه قاعدة صغيرة. شوفوا البنات كيفاش واساتهم، ومن بعد بدات تدير فيهم في السميد. شوفوا البنات هي كيفاش دير، دارتهم كامل كورتهم في السميد، ومن بعد بدات تحل فيهم. شوفوا كيفاش يدير. شوفوا خلاتهم يعني يرتاحوا شوية برك، واحد قسمه يعني واحد 2 minutes، قسمه حطتهم كامل. شوفوا البنات كيفاش حلتهم، هي تحل لهم الرقاق. شوفوا يعني الخبزة تجيها شوية كبيرة، يعني خبزات بحجم كبير كما يقولوا، ماشي زعما حجم صغير. والبلايص اللي مازالوا شوفوا مازالهم ما لحقهمش السميده يدير لهم. شوفوا تلعب بها لعب على قلت لكم ما تشمخوش العجينة بزاف، هذيك اللي تجي جارية وما تقدروش ترفدوها. لا لا البنات، هذه يعني دارتها عجينه ما راهي يابسة ما راهي طرية، هذيك المطلوقه عفوا البنات كما قلت لكم. شوفوا هنا فتحاتو كامل، وشوفوا دارت هاد الطريقة parce que كانت عندنا يعني l'espace كان صغير في la table، parce que هنا كانت عندنا وليمة، تسمى كانت الحالة شوية مخربه ومعمره بالماعن. واش دارت البنات؟ حطت كسكاس، يا قلت لكم كسكاس عفوا، سيار، وشغل ولات دير فوقه باش تربح يعني الكمية. شوفوا البنات هي وين تطيبها. شوفوا يعني في هاد الكوشة تاع الحديد كيما كنتو تشوفوا، يعني حطتها وغلقت عليها. شوفوا البنات هنا كيفاش بدات تتنفخ. شوفوا البنات هنا كي حمارت قلبتها، ويعني كان طيبوها في cuisinière ولا عادي تشعلوا لتحت والفوق كي تحمر يعني ديروها. شوفوا البنات كيفاش يجي، يعني البنات يجي هايل، يعني روعه روعه هذا وما فيهش يعني ماشي compliqué، تمتم توجدوه. و surtout دوكا كاو بارد الحال، هذا هو وقته البنات تاع المطلوع، يعني مع العشاء هكاك مع العشية ديروه البنات، يعني تاع تغماس بزاف هايل. شوفوا البنات يجي خيوط خيوط، يجي روعه. شوفوا حنا كنا وجدنا القرعة تاع زيت زيتون، يعني كليناه كما قلت لكم غير بزيت الزيتون. ان شاء الله سيو الوصفة وتنجح معاكم البنات، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.